السلام عليكم اخواتي، اش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم قلت غنصايب شوية ديال الحريره هذا البرد هذا اخواتي، غير ديال واحد كوكوط ديال الحريره. هنايا غادي نشارك معكم حريره بالطريقة ديالي، واللي بغى يصايبها بطريقتي يصايبها مرحبا، واللي ما بغاش يديرها بطريقته. المهم غنديرها بطريقتي خفا زربا اخواتي، ساهله، وغنرافقها مع شوية ديال les crêpes. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقة، وتا هو ساهل خفا زربا. هنا كيف شفتوا اخواتي غادي نديروا، هنا درت الحمص خلاص مفسخ، بغيتو تفسخوه فسخوه. انا بعض الخطرات ما كنفسخوش، كنخليه بالقشور ديالو، ولكن دابا قلت نفسخوه شقت ليا عليه واحد شوية قطعات ديال اللحم، واحد شي شوية. وهنايا غادي ندير البصله، قزبر ومعدنوس والكرافس عندي مخلطين هنا، ومطيشه. هذه هي الحريره العطريه. هنا اخواتي غنطحن كلشي انا، هانتوما غنطحن كلشي هنايا، غنطحن الربيع ما كنقطعوش، هانتوما غتشوفوا غنطحن الربيع، طحن مطيشه، البصله، كلشي ساهله. حريره vite fait ديال البرد بالزربه. هانتوما خليكم معايا. هنا البصله اخواتي طحنتها. ومطيشه انا ما كنصفيها ما والو، ها هي اخواتي تنطحنها بقشورها، يعني بقشورها بكلشي كنطحنها صافي، وكنديرها كطحنوها مزيان. هنايا غندير نفس الطريقة اللي طحنت بها، غنطحن القزبر والربيع وداكشي كامل والكرافس. هنا في هذا ال Moulinex هذا طحنا فيه البصله، طحنا فيه مطيشه، غنطحنوا فيه الربيع. اللي كتجي الحريره صعيبة وكيعجز عليها، هاد الطريقة ساهله، طحنوا كلشي. غير الربيع ما تخليوش اخواتي طحنوه تيولي، هانتوما غتشوفوها هي كديروا 1 2 3 عندي هذه هكا 1 2 3 هكا واحد 3 ضربات صافي، كيبقى مهاشي، يعني ماشي مطحون حتى تيولي تجي الحريره خضراء. وكما قلت لكم اللي بغى يدير الحريره وعكز يديرها الطريقة ديالي. صافي هنا اخواتي هانتوما كيشتو والله الا خفان زربان داكشي بالزربه كتصايبوه. ها هي شعلت عليها، وغنضيفوا دابا العطريه. هنا راه ضفت واحد شوية ديال الزيت، ولكن نسيت ما وريتوش لكم. هنا معلقه سكينجبير غير صغيرة عامرة، معلقه البزار، الملحة، الخرقوم، وضامه ديال الحريره اللي بغيتو اختيارية، بغيتو ديروها ديروها اللي بغيتو. صافي غنحرك كلشي وغنسد الكوكوط ونخلي الحريره طيب. منين طيب غادي ندوروها، نديروا شوية ديال الدقيق والماء، وها هي الحريره موجودة. صافي اخواتي، ونخليكم معايا غنصايب واحد شوية les crêpes هكايا للعشاء. هنا les crêpes بيضة وحده، وغندير كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء، كاس الحليب وكاس الماء. هذا كريب اقتصادي. وغندير شي شوية ديال الزبدة، ها هي طريفه الزبدة، ولا ديروا شوية الزيت، جوج معالق الزيت. وغندير مليحة، وغندير الدقيق في خطره وحده هنا، وغنطحن كلشي في دقه وحده. كما قلت لكم كريب ساهل، هذا ساهل بالنسبة للكريب مالح. هذه هي الطريقة اللي كندير ليه. صافي وغنطحن كلشي في خطره وحده. صافي هانتوما اخواتي كنطحن les crêpes ساهل، الحريره ساهله، اي حاجة ساهله. المهم شي حاجة زعما اللي ساهله، ما قال كما قلت لكم بيضة وحده، كاس الحليب، كاس الماء، الملحة، شوية الزبدة وشوية الزيت، وكنديروا الدقيق ونطحنوا كلشي في خطره وحده. صافي وكنخبزوه تنوض نطيبوه. من بعد غنصايب معكم الحشوه ساهله، الحشوه ديال الدجاج. بالنسبة للبيشاميل حتى هي ساهله، كندير نص لتر الحليب، جوج معالق اولا 3 ديال المعالق ديال الدقيق الفورص، وغنديروا لاله واحد معلقه ديال الزبدة. انا درت دابا جوج معالق الزبدة، درت معلقه انا زدت واحد الطريف اخر. صافي مليحة وزيره، وخلطي كلشي وديريهم فوق البوطه، وهي البيشاميل واجدة. كلشي ساهل ماهل، اللي بغى يعقد الامور بلا ما ديري الزبدة والدقيق وتزيدي الحليب وتكور لك، هذه ساهله. غنخلطوها بواحد ال fouet يتقاد لينا هذا الدقيق هذا، يذوب مزيان مع الحليب، ونحطوه فوق البوطه، ينسجموا هاد العناصر كاملين، والبيشاميل هي موجودة ساهله. هنا كيشتوا البيشاميل كتجي خفيفة، وكنضيفوها على الحشوه اللي انا شحرت. انا غنقول لكم شنو شحرت فيها. هانتوما كيشتوا البيشاميل كتجي على هاد الطريقة خفيفة، ما خصهاش تكون ثقيلة. وكنضيف في الحشوه واحد جوج مغرفات هكا ديال البيشاميل. هنا درت اخواتي البصله، شوية الثومه، زويته، ملحة، البزار، شحرت هذاك الدجاج ولا كفته ديال الدجاج اللي عندكم، حكيت خيزو تا هو شحرته صافي، وضفت عليه شوية ديال la sauce béchamel. المهم الخضرة اللي عندكم نتوما ديروها، والخضره اللي كتفضلوا صايبوها. ساهله هاد الحشوه، حيت راه تقطع ليا هذيك اللقطة اللي كنت كنشحر فيها هذيك الحشوه. كما قلت لكم ساهله، شوية الملحة، البزار، زويته، كنشحروا فيها البصله، كنضيفوا عليها الكفتة ديال الدجاج ولا كفته ديال اللحم ولا طريفات ديال الدجاج، وكنضيفوا خيزو محكوك، وكنشحروا الكل مع واحد شوية الزعتر ولا شوية ديال الربيع صافي، وكنعمروا بها les crêpes. هانتوما كيشتوا les crêpes ديال بيضة وحده راه كيجيو زوينين، هانتوما كيجيو خفاف اخواتي. كما قلت لكم كيشتوا المقادير راه غير بيضة وحده مع كاس الحليب، كاس ديال الماء وصافي. هنايا كنعمر les crêpes ديالي. هنا درت اخواتي هاد les crêpes، درت عمرتهم بهذيك الحشوه وصافي. هكا غادي نضيف عليهم انا شوية la sauce béchamel، كيعجبوني هكايا ب la sauce béchamel. يمكن لكم نتوما تكتفيو غير بالفرماج وغادي وصافي. انا غندير لهم la sauce وغندير لهم فرماج، غيجيو بحال شي كغاطه. بالنسبة les crêpes انا كنبغيو فيه la sauce بحال هكا، كنديرها فوق منه. ما بغيتوش نتوما ديروا la sauce، تكتفيو غير بالفرماج، ليكم الاختيار. انا كنبغيه على شكل كراتان، كندير la sauce فوق منه، la sauce béchamel، كنبغيو حنا بهاد الطريقة كيجي زوين. كما قلت لكم ديروا نتوما غير هكايا، يعني les crêpes معمرين وديروهم يتكغاتيناو هكا غير بالفرماج بوحدهم بحال، ولكن حنا كنبغيوهم مغطوسين في la sauce béchamel على هاد الطريقة. صافي هنا اخواتي غادي ندخلهم للفران غيتحمروا، حيت كلشي طايب، يتحمر هذا الفرماج من الفوق وصافي. وها هي الحريره كيف شفتوا، غادي ندير لها دابا شوية ديال الشعرية، ها هي. هنا درت تقريبا شي جوج معالق ديال الحك مطيشه، هادشي اللي درت، ما كنكثرش مطيشه الحك. صافي اخواتي ديال الحريره غندير لها دابا شوية ديال الشعرية. هنا راه درت ليها الدقيق والماء صافي. نزيدو.